السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنحل مع بعض النهاردة إن شاء الله تمارين على كلمات الوحدة الخامسة. Number 1. My cousin wrote a novel but hasn't found a space yet. ابن عمي أو بنت عمي وهكذا أيا كان بقى wrote a novel كتب رواية but hasn't found ولكنه لم يجد نقط بعد، يبقى لم يجد إيه؟ ناشرا، يبقى publisher يعني ناشر. رقم 2. The film about the war الفيلم عن الحرب was very space. A lot of people cried at the end. الكثير من الناس عيط في النهاية أو بكى في النهاية. يبقى الفيلم كان إيه بقى؟ يا ترى moving محرك للمشاعر، ولا impressive يعني مبهر، تمام، ولا effective يعني مؤثر، ولا pleasing يعني صار؟ أكيد الإجابة moving محرك للمشاعر، عشان كده هما عيطوا في الاخر، تمام. لكن impressive احنا قلنا ينبهر بصورة شيء او ينبهر باداء شخص وهكذا، لكن في تحريك للمشاعر، في حزن وشجن وهكذا، تبقى affecting او ايه؟ moving. لكن effective يعني ناجح، شيء ناجح مؤثر فعال لنتيجة يعني. pleasing معروفة، تمام. رقم 3. Although the plane crashed على الرغم من ان الطائرة تحطمت rescuers المنقذون، الجماعة اللي هينقذوا الناس were pleased to find كانوا مسرورين أن يجدوا that all the passengers إن كل الركاب were space كانوا إيه بقى؟ أكيد كانوا مبسوطين عشان هم alive أحياء، ما زالوا أحياء. رقم 4. The walk across the mountains was beautiful but very space. التمشية بين الجبال أو عبر الجبال was beautiful كانت جميلة but very ولكنها very challenging مثيرة للتحدي، صعبة وهكذا. رقم 5. I knew that Ahmed wouldn't be late because he never breaks space. أنا كنت عارف إن أحمد مش هيتأخر لأنه لا يخلف وعدا. He never breaks a promise تعبير على بعضه، يخلف وعدا يعني break a promise. رقم 6. If you drive too fast لو انت تقود السيارة بسرعة you will break the space ستخالف القانون، يبقى law أو law، تمام. The police might fine you البوليس ربما يغرمك. كلمة fine هنا يغرم، يفرض غرامة يعني، تمام. لو صفة معناها بخير زي I'm fine thank you، تمام. لكن هنا fine verb خلاص فعل. رقم 7. It space Amira's heart when her best friend moved to Dubai يعني لقد حطم قلب أميرة when her best friend لما صاحبتها moved to Dubai يعني انتقلت إلى دبي. طبعا الإجابة طبقا للمنهج broke، تمام، حطم فؤاد، تمام، يعني زعلت يعني. لكن كلمة smashed Amira's heart صعبة شوية، هي على فكرة تنفع لكن اختيار 2 احتمال 2. smashed يعني دمر قلب أميرة خالص. أولا هي informal، ثانيا مش جاية هنا خالص، يعني مش مجرد سفر صاحبتها خلاص ده يدمرها نهائي يحطمها خالص، لا، هو break Amira's heart أو broke هنا عشان ماضي يعني إيه؟ أحزنها يعني، تمام. The football team did not lose for 50 matches and broke a record حطم رقم قياسي. الفريق لم يخسر لمدة 50 ماتش، تمام، وبذلك حطم الايه؟ الرقم القياسي. رقم 9. We walked space the beach and watched the swimmers. نحن تمشينا بطول الشاطئ along the beach and watched وشاهدنا the swimmers السباحون. The boat went slowly because there were rocks ahead. السفينة أو المركب مشيت بالراحة عشان كان في صخور أمامها. ahead يعني بالأمام أو قدما أو في المقدمة وهكذا. ahead. رقم 11. It was so hot inside the room that I thought I was going to space. كان الجو حر جدا. It was so hot inside the room بداخل الحجرة that لدرجة أني اعتقدت أنني سيغمى علي، يبقى faint، تمام، أو سيغشى علي، تمام. faint.
رقم 12 I ran 10 kilometers yesterday and now my legs space. أنا جريت 10 كيلومتر امبارح ودلوقتي رجليا بتؤلمني، يبقى ache. طب ليه مش pain؟ احنا pain يعني ألم سريع، اتخبطت مش عارف ايه، حاجة سريعة حسيت بألم سريع بيمشي بسرعة، لكن ache يعني من الألم بيطول شوية يوم ولا يومين ويكون نتيجة لمجهود مثلا، لكن pain بيكون دايما مثلا تعويرة حاجة زي كده. رقم 13 منى has a bad headache but this medicine should space the pain. منى عندها صداع صعب أو سيء، ولكن هذا الدواء ينبغي أن إيه يلطف الألم. يلطف يعني ease يعني يلطف. رقم 14 we walked up to the castle. طلعنا ماشي كده إلى القلعة. space it was closed كانت مغلقة، يبقى بدون جدوى، دون جدوى in vain. in detail يعني بالتفصيل. in advance مقدما. in a hurry في استعجال يعني مستعجل. 15 in winter we often see space in the trees in the parks. يعني في الشتاء دايما بنشوف او غالبا بنشوف طائر ابو الحناء، يبقى روبنز. رقم 16 حسن's tooth hurt all night and he went to the dentist because the space did not stop today. حسن's tooth يعني أسنان حسن بتؤلمه طول الليل and he went to the dentist وراح لدكتور الأسنان because لأن the space didn't stop today لأن الألم لم يتوقف اليوم. الألم لم يتوقف يبقى الألم the aching، الألم المزمن the aching. دايما ألم الأسنان، خبطة في ركبة، رجليك وجعك بعد جري بنسميها ache. تمام. 17 it was very hot and busy in the market today and one tourist fainted. يعني الجو كان حر جدا وزحمة في السوق النهاردة وسائح من السياح fainted أغشي عليه. تمام. رقم 18 we ran to the station but it was in vain. جرينا إلى المحطة ولكنها دون جدوى. ليه بقى؟ the train had already left لأن القطار بالفعل قد غادر in vain. عشان كده حط هنا had left في الماضي التام عشان ده الحدث الأول. تمام. it hurt when I hit my head on the shelf but the pain soon space. it hurt when I hit بتألمني لما أنا أخبط على دماغي on the shelf أو أخبط دماغي على الرف، بس الألم سيزول قريبا، يبقى the pain soon eased أو زال قريبا. تمام. كلمة ease يعني يلطف وتنفع فعل لازم يعني يزال، أو نقول مثلا الألم مثلا انتهى خلاص يعني eased تم تلطيفه. هنا الفعل intransitive يعني غير متعدي لمفعول، لازم يعني مفيش مفعول به بعده. يبقى نعرف ان ease transitive متعدي لمفعول، زي مثلا ease the pain يلطف الألم، لو حد بيلطف الألم يعني في مفعول به، أو تنفع أو يمشي الفعل ease ده غير متعدي لمفعول اللي هو intransitive يعني غير متعدي لمفعول، يعني ممكن أقول the pain eased تم تلطيف الألم بدون مفعول به. تمام. مش مبني المجهول خلي بالك. رقم 6 أو 20 the tourists left the boat and went space for the afternoon. السياح أو السياح سابوا المركب وراحوا على الشط، يبقى went ashore. تمام. في اتجاه الشاطئ. ashore يعني to the shore أو to the beach. رقم 21 my father drove the car slowly. أبي قاد السيارة ببطء because we saw there was a sandstorm لأن احنا شفنا في عاصفة رملية أمامنا، بالأمام ahead. تمام. أظن ahead اتحفظت قوي. some of the fish in the market are still space so they are very fresh. بعض من السمك في السوق ماله are still ما زالوا alive أحياء. ليه؟ so they are very fresh لسه طازة، لسه جايين من البحر على طول. it's late إنه وقت متأخر but the children are still space. الوقت متأخر بس الأطفال لسه إيه بقى؟ I can hear them talking. سامعهم وهم بيتكلموا يبقى لسه صاحيين، يبقى awake. to get to the bank
لكي تصل إلى البنك walk space this road and turn right at the bakers. عشان تروح البنك أو توصل البنك امشي بطول هذا الشارع، يبقى walk along this road. امشي بطول هذا الشارع and turn right وخش يمين at the bakers عند المخبز. هنا المخبز بقى bakers. Don't make too much noise. ما تعملش ضوضاء كتيرة. The baby is asleep لأن الطفل نائم asleep. رقم 26. If you would like to be a space of the club, please fill in this form. لو أنت عايز تبقى عضو في النادي يبقى member. a member يعني عضو في النادي. كلمة member تنفع معناها فرد زي individual. Please fill in this form. من فضلك املأ هذه الاستمارة. 50 people were killed in the plane space which happened in the mountains. 50 شخص قتلوا في تحطم الطائرة، في حادث تحطم الطائرة. حادث تحطم الطائرة اسمه plane crash. تمام؟ which happened والذي حدث in the mountains في الجبال. رقم 28. The police asked the woman to space the robbers who stole her bag. البوليس طلب من المرأة أن تصف اللصوص who stole her bag اللي سرقوا شنطتها. يبقى على طول يصف يعني describe. She was determined to space all of her daughters to Richmond. كانت مصممة. كلمة determined يعني مصممة. خلي بالك في كلمة مصمم أو يصمم خدناها insist. الصفة منها تمام، أو الكلمة اللي معناها مصمم اسمها insistent. يعني كلمة insist وهنضيف لها ent. تمام، وتيجي بعدها that يبقى جملة كاملة، أو on تاخد اسم أو ing. تمام، عشان لو جات لك في الامتحان، لأن هي جات في امتحان الأزهر قال she was not on كذا، فناس كتير جاوبت she was insist على سن في حاجة اسمها insist في المنهج، بس ما فيش حاجة في الإنجليزي اسمها was مصدر في الفعل. تمام، المفروض she was يا إما ing لو مضارع مستمر، أو تصريف ثالث لو إيه، لو ماضي بسيط مبني المجهول. لكن أنا عايز insistent on تساوي determined. تمام، she was determined to كانت مصممة أن نقط all of her daughters كل بناتها، يبقى إنها تجوز كل بناتها to rich men لرجال أغنياء. يزوج اسمها marry. تمام، لكن يتزوج get married. الزواج نفسه marriage. تمام، متزوج be married. 30. The poor weather الطقس السيء was space responsible for the crash. يبقى was partly بشكل جزئي. يبقى الطقس السيء كان بشكل جزئي يعني ليه دخل زي ما بنقول احنا مسؤول عن الحادث التحطم. رقم 31. The lifeboat طوق النجاة أو قارب النجاة نقط the sailors البحارة from the sinking boat من المركب الغارق، يبقى أنقذتهم، يبقى rescued. 32. I can't go out مش هقدر أخرج. I have got to do some space for my exams. مضطر إني أراجع شوية. do some revision يبقى do revision. 33. نقط were usually made from stones to stop attackers from breaking in. اللي هو مصنوع عادة من الصخور لإيقاف المهاجمين من الاقتحام، يبقى أكيد الكاسلز. يعني كلمة كاسل يعني قلعة castles. 34. The dry rocky space is suitable for planting palm trees. يعني التربة الجافة الصخرية يبقى soil. يبقى التربة الجافة الصخرية the dry rocky soil is suitable for مناسبة لزراعة planting palm trees اللي هو النخل. palm trees اللي هو النخل. 35. Doctors and nurses should learn to control their space. الدكاترة والممرضات المفروض أو عليهم أن يتعلموا كيفية التحكم في مشاعرهم. emotions العواطف بتاعتهم. تمام.
رقم 36 computers and the internet have come an essential part of space life. computers الحواسيب والإنترنت have become أصبحوا جزء لا يتجزأ، جزء أساسي. عشان لو جات لك ترجمة جزء لا يتجزأ تقولها an essential part، an essential part جزء لا يتجزأ أو جزء أساسي of space life في الحياة الحديثة، يبقى modern life. 37 if وفاء can't attend the meeting، لو وفاء مش هتقدر تحضر الاجتماع I could go instead، هقدر أروح بدلا منها. instead بدلا منها. I've read one of يحيى حق's books، لقد قرأت كتاب أو واحدة من كتب يحيى حقي but I can't remember the space، بس مش قادر أتذكر الإيه اسم الكتاب، يبقى title عنوان الكتاب. تمام، احنا قلنا تايتل عنوان كتاب، مقالة، لقب، اسم وظيفي وهكذا، لكن address يعني عنوان انترنت او عنوان مبنى او مكان. 39 more women are applying for new jobs which were space for men only. more women نساء، المزيد من النساء are applying for ما زالوا يتقدمون، مضارع مستمر، بيتقدموا يعني للوظائف الجديدة اللي اصلا where كانت ايه traditionally بطريقة تقليدية للرجال. تمام. رقم 40 the teacher asked us to read the first two spaces of the poem and answer the question. المدرس طلب مننا ان نقرأ اول اتنين من ايه بقى من القصيدة، اتنين ايه بقى verses مقاطع شعرية. تمام، يبقى verses او verse يعني مقطع شعري، verses of the poem القصيدة and answer the question ونجاوب على الأسئلة. Most wild birds build their space of branches and leaves to lay their eggs. معظم الطيور البرية تبني الأعشاش بقى، أعشاشها يبقى nests العش من الإيه branches فروع الشجر and leaves والأوراق to lay their eggs لكي يضعوا بيضهم. 42 the accident victim was spaced but still breathing when the ambulance arrived. ضحية الحادثة الفيكتيم يعني ضحية كان ايه بقى نقط ولكن ما زال يتنفس but still breathing when the ambulance عندما أتت سيارة الإسعاف arrived. تمام، يبقى كان ايه بقى يا ترى dead ميت؟ لا، بيقول لك still breathing يبقى unconscious يعني فاقد للوعي. تمام. كلمة deceased خلي بالك من كلمة deceased يعني متوفى يعني ميت يعني. رقم 43 when his anger had space he sat down and talked. لما غضبه هدأ يعني هدي كده، لما هدي قعدنا واتكلمنا او قعد واتكلم، يبقى heated سخن يعني اكيد لا، increased زاد، slowed بطء، cooled لطف او هدوء. يعني كلمة cool نقدر نستخدمها فعل معناها في هدوء كده وتلطيف للجو. تمام. My father asked me not to space my money on that unhealthy food. بابا طلب مني اني ما اصرفش فلوسي على هذا الطعام الغير صحي، يبقى waste يعني يضيع او يبذر او وهكذا. تمام. I think it is not easy for a young boy ليس من السهل لطفل صغير أو ولد صغير to space this poem however easy it is أن يشرح أو يعيد صياغة هذه القصيدة بالرغم أنها سهلة، يبقى الإجابة تبقى paraphrase. 46 The coach said he didn't have any space after losing the match. المدرب قال إن هو ليس لديه أي تعليقات بعد خسارة الماتش، يبقى تعليقات يعني comments. 47 His bad habits are starting to have a or an space effect on his work. يبقى عاداته السيئة his bad habits مالها are starting بدأت to have أن يكون لديها تأثير سلبي. عادات سيئة يبقى تأثير سلبي، يبقى negative أو negative effect on his work على عمله. He was accepted for the job because his English was space. قبل في الوظيفة لأن الإنجليزي بتاعه إيه؟
ها perfect ممتاز. تمام. خلي بالك من كلمة influent وfluent. في كلمة fluent اللي هي ايه؟ اللي هي فصيح او طليق في اللغة. على فكرة انا مش هينفع اقول his English was fluent حتى لو موجودة، يعني كلمة fluent لو موجودة مش هتمشي، لان مش هنقول انجليزي فصيح او انجليزي طليق. ممكن اقول he is fluent او he has او he speaks in fluent English. يعني ممكن fluent اخليها قبل English كصفة لكن ما نقولش English was fluent. لكن كلمة influent بقى يعني متدفق، زي تيار المياه المتدفق مثلا. رقم 49 American English is slightly different space British English. الامريكان انجلش الانجليزي الامريكان is slightly بطريقة خفيفة مختلف، يعني ما فيش اختلاف كبير يعني من او عن اللغة الانجليزية البريطانية. يبقى مختلف عن بالانجليزي اسمها different from او different to او different than. طبعا مش هينفع يجيب to و than و from مع بعض، هنا جايب ايه to. تمام كده، يبقى different to مختلف عن. نيجي بقى للتمارين البريفيوس اكزامز، الامتحانات السابقة. ركز معايا كده هتلاقيها واضحة دايما ان شاء الله. تمارين الامتحانات واضحة بإذن الله، يعني ده مؤشر ان الامتحان هيكون سهل ان شاء الله. رقم 50 A space is someone who produces books, newspapers and magazines. على طول وانت مغمض اللي هو publisher الناشر، هو اللي بينتج الكتب والمجلات وهكذا. Some people keep on destroying the environment. بعض الناس بيفضلوا يستمروا في تدمير البيئة by throwing factory بإلقاء نقط in rivers. يبقى مخلفات المصانع، حتى واخدينها في تانية ثانوي waste factory waste. تمام. في عندي نفس النطق waste اللي هي الخصر او الوسط بتاع الانسان waste، نفس النطق تمام، لكن مع اختلاف الحروف. وبكده نكون خلصنا كلمات الوحدة الخامسة. ان شاء الله اشوفكم قريب في الفيديو القادم حل تمارين على قواعد الوحدة الخامسة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.